درسنا الجديد أيها الأصدقاء هو نافذة حفظ، لكن نختار البند الثاني من هذه النافذة، أي أنه نحن لدينا نافذة الحفظ، لكن هذا هو البند الثاني الماكرو. البند الأول هو إكسل وورك بوك. البند الثاني نحن برمجنا أن يظهر لدينا مباشرة البند الثاني، تسهيل للمستخدم أننا هذا الملف الذي نحن عليه الآن يجب أن يحفظ بامتداد الماكرو. البرمجات المتغير الأول والمتغير الثاني، ثم نعطي أمر لإظهار نافذة الحفظ باسم، ثم نأتي في برمجة المسار وتحديد المسار أنه سوف يكون على سطح المكتب ويأخذ نفس اسم الملف الإكسل المفعل. السطر الجديد لليوم هو هذا السطر، أي أن المتغير سوف يحدد الخيار الثاني افتراضيا الذي هو خيار الماكرو. إذا افترضنا حددنا الخيار السابع هنا ونعطيه تنفيذ، نلاحظ أنه أخذ ويب بيج. ويب بيج إنه الخيار السابع من الخيارات. إذا تم إلغاء هذا السطر وإيقافه، نرى أننا نعود إلى الحالة الافتراضية التي تظهر فيه. هذه هي الحالة الافتراضية. شكرا لمتابعتكم. الدروس متتالية خاصة بنافذة حفظ الاسم. أرجو أن تستفيدوا من هذه الميزات التي تعرض. نلتقي غدا.